تعال نسوي mac and cheese بالفرن، سهلة وكلش طيبة. الباستا تكون هيك شكلها، او اي نوع باستا عاد تستخدمونه. تكون الباستا بالبايركس، يدخل الفرن. هذا البايركس يكون يتحمل حرارة حبايبي. وهسه راح نضيف لها حليب، كون تتغطى بالحليب. هسه نضيف لها glass جبن، جبنه كريميه، اي نوع عادي انتم تحبونه ضيفوه. راح اضيف glass ثاني لان انا زيدت كمية الباستا. خلي مكعب ماجي، يعني حسب رغبتكم، دجاج او لحم. انا هنا استخدمت لحم، ماجي لحم حتى يغزر. فلفل اسود، ملح، رشة بصل powder، شوية ثوم powder. نخلط المكونات كلش زين، ندخلها للفرن. هسه راح ارش عليها جبن موزاريلا اللي هو مال بيتزا. راح ندخلها للفرن بس من فوق. الطعم كلش طيب، wow، طيبة ودسمة وتشبع بسرعة.